الأولى راح تحكي عن مبدأ عمل الموبايل، كيف تتم عملية الاتصال، كيف يتم توصيل الصوت من مستخدم إلى مستخدم آخر عن طريق برج الإرسال. برج الإرسال بدوره راح يتساعد مع مكتب التحويلات MTSO. طبعا في شفرات أساسية لازم نعرفها من خلالها تتم عملية الاتصال. راح نبلش إن شاء الله. مبدأ عمل الموبايل هو يشبه تماما مبدأ عمل الراديو. كيف يشبه تماما مبدأ عمل الراديو؟ مبدأ عمل الراديو طريقته تقريبا بسيطة نوعا ما، وبرضه كمان مبدأ عمل الموبايل يشبه عمل الراديو برضه بنفس البساطة، ولكن أعقد بشيء قليل. الراديو إحنا بنقوم بتسجيل الصوت، إن إحنا نسجل الصوت من هاي المرحلة وديناه على برج الإرسال. برج الإرسال طبعا ما راح يقدر يبعته على مسافة بعيدة شوي. ليش؟ لأن تردد الصوت قد ما كان عالي الصوت راح يكون تردده صغير، فإحنا مضطرين إن نحمل الصوت نفسه على تردد آخر، تردد عالي. التردد العالي هذا عشان نحن نبعت على مكان أبعد. يتم تحميل الصوت على التردد إما بالطريقة السعوية بيسموه التعديل السعوي AM، أو التعديل الترددي اللي هو ال FM Frequency Modulation or ال Amplitude Modulation، إما تعديل سعوي أو تعديل ترددي. هلا هيك بهالحالة إحنا صار فينا نبعته لمكان أبعد. بعد ما بعتناه على مكان أبعد استقبلوا إيش؟ أنتين الاستقبال receiving antenna. بعد ما يستقبل الصوت الأنتين الاستقبال هو ما استقبل صوت لسه، هو استقبل تردد. التردد هذا تردد عالي. طبعا ايش راح نعمل؟ اول شغله راح نفصل التردد العالي عن الصوت. استقبلنا الصوت ضمن عمليه معينه، فصلنا التردد العالي رميناه وخلينا الصوت اللي احنا اصلا بدنا اياه. هذا الصوت راح يكون ضعيف وفي شوائب، فاحنا ايش راح نعمل؟ راح نحاول ننقي الصوت. بعد ما ننقي الصوت عملية تصفية الصوت، يتم عملية تضخيم الصوت خلال المرحلة هاي اوديو امبليفاير. بعد ما ضخمنا الصوت مباشرة راح ينتقل الى وين؟ الى السبيكر، السماعة، لكي نسمع ايش حكى هذا الشخص. هيك الراديو كان مبدأ عمله. طبعا الراديو هذا اعتمد على شيء اسمه فريكوينسي او التردد بعملية الإرسال. وبرضه كمان الموبايل يعتمد على نفس الإشي، برضه على التردد لإرسال الصوت. يستخدم نفس الترددات لإرسال الصوت مكان إلى آخر. إيش الترددات؟ الترددات هي عبارة عن نبضات معينة بعدد معين يتم توصيل، يعني هي الترددات هاي إلها عدة أحجام. طبعا واحد التردد هي الهرتز، واحد قياسه احنا، او الترددات اللي ممكن نستخدمها هي الترددات الراديوية، هي اللي خلالها تتم عملية الاتصال، او بالاحرى نستخدمها لعمليات الاتصال بشكل عام. طبعا هي ترددات نوعا ما صغيرة بالنسبة لباقي الترددات، هي تمتد من 30 هرتز نحو 300 جيجا هرتز. طبعا في لسه ترددات أعلى من هيك، 300 تيرا هرتز. الانفراد الأشعة تحت الحمراء، في الألترا فيولايت الأشعة الفوق البنفسجية بتستخدم 30 بيكو هرتز، رقم جدا ضخم. في أعلى من هيك لسه الإكس راي، أشعة الإكس راي وأشعة الواي. يعني هاي شغلات كلها شوي كبيرة. بنستخدم حزمة الترددات اللي بنستخدمها للقيام بعملية الاتصال هي بتمتد من 30 هرتز نحو 300 جيجا هرتز، مش أكثر من هيك ومش أقل من 300 هرتز. تمام. تحميل الصوت على تردد، حكينا هون انه احنا للصوت تردد منخفض لا يمكن ارسال مسافات بعيدة، لذلك نحتاج الى تردد راديوي عالي نضع الصوت عليه ونرسله. التردد الراديوي دائما بحاجة الى قدرة. احنا عشان نبعث التردد هذا من المكان اللي احنا فيه نحو برج الارسال، طبعا هذا يحتاج إلى قدرة، مش تردد وبس، حتى التردد بدنا إشي يدفعه اللي هو القدرة، يعني فولت، يعني جهد. لإرسال التردد لمسافات بعيدة فهو بحاجة إلى قدرة وجهد عالي كي تكون استطاعة التردد عالي في الوصول إلى البرج. كلما كانت المسافة اللي بدنا نودي التردد عليها بعيدة كل ما إحنا احتجنا لقدرة أعلى. فكل ما كان برج الإرسال أقرب إن كل ما كان تكلفة إرسال هذا التردد نحو برج الإرسال أخف وأسهل. فهمنا إحنا إشي هلأ إحنا راح يساعدنا فهم مبدأ عمل أبراج الاتصالات، إنه كل ما كان البرج قريب إلنا كل ما كانت تكلفة إرسال التردد نحو هذا البرج أخف وأقل. التليفون طبعا اخترعه العالم ألكسندر جراهام بيل سنة 1876 في نظام الاتصال. إحنا راح نحكي بجزئية نظام الاتصال اللي اخترعه. خلاص عرفنا مين هو ألكسندر جراهام بيل سنة إيمت 1876. في نظام الاتصال يتم تقسيم المدينة إلى خلايا سيل سداسية الشكل على شكل خلايا النحل، ويوضع في كل خلية برج بيسموها أحيانا، ولكن هي عبارة عن برج. من هنا أصبح اسم الموبايل في اللغة الإنجليزية سيلفون. من وين إجا اسم سيلفون؟ لأنه تم تقسيم المدينة أساسا إلى خلايا، كل خلية تسمح بتغطية مساحة تبلغ 26 كيلومتر مربع. إذا كل برج يغطي مساحة 26 كيلومتر.
كل برج يغطي مساحة قدرها 26 كيلومتر مربع. نتيجة المساحة الصغيرة، طبعا مش كبيرة، 26 كيلومتر مربع مساحة جدا صغيرة بالنسبة للترددات العالية. نتيجة المساحة الصغيرة هذه يكون الفقد في القدرة بالتردد قليل، وإحنا مش محتاجين إلى جهد عالي لحتى نبعث التردد نحو برج الإرسال. تمام. فبالتالي التلفون مش بحاجة إلى بطارية كبيرة تنتج جهد عالي جدا نحو لإرسال هذا التردد نحو برج الاتصال. بكفينا، عشان هيك كان حجمه كثير صغير، وإحنا مش محتاجين كثير أجهزة، مش محتاجين كثير تعقيدات. في كل مدينة يوجد مئات بل الآلاف من محطات الإرسال، ويتحكم بها جميعها محطة مركزية رئيسية من مهامها ربط جميع المحطات ببعضها وربط اتصالات محمول بالأرض. عفوا، هون مش المحطات، جميع الأبراج. تمام. هذه الأبراج هي تربط جميع الأبراج ببعضها البعض، وتربط اتصالات المحمول بالأرضي. هذه المحطة احنا شو بنختصرها؟ MTSO، اختصار لموبايل تليفون سويتشنج اوفيس، مكتب تحويل الاتصالات او مكتب تحويلات. وعلى فكرة هذه اخوان هي عبارة عن العقل المدبر بعملية الاتصال، هي بتتولى كل شيء، هي اللي بتدير عملية الاتصال من A to Z. هو ال MTSO او مكتب تحويل الاتصالات او مكتب التحويلات.